بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول المصنف عليه رحمة الله تعالى: فصل: واجب التيمم التسمية وتسقط سهوا، وفروضه 5: مسح الوجه ومسح اليدين إلى الكوعين. الثالث الترتيب في الطهارة الصغرى، فيلزم من جرحه ببعض أعضاء وضوئه إذا توضأ أن يتيمم له عند غسله لو كان صحيحا. الرابع الموالاة، فيلزمه أن يعيد غسل الصحيح عند كل تيمم. الخامس تعيين النية لما يتيمم له من حدث أو نجاسة، فلا تكفي نية أحدهما عن الآخر، وإن نواهما أجزاء. ومبطلاته 5. بدأ المصنف هنا في فروض التيمم وواجباته، فقال: واجب التيمم التسمية، أي يجب للتيمم التسمية، لأن التيمم بدل عن الوضوء والغسل، فوجب في الوضوء والغسل التسمية، فوجبت كذلك في التيمم، وتسقط سهوا أو جهلا، لعموم قول الله تعالى: ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. وفروض التيمم 5، أي لا يصح التيمم إلا أن يأتي بهذه الفروض. أولها، أي الأول من فروض التيمم، مسح الوجه، فيمسح الوجه سوى ما تحت الشعر، حتى ولو كان خفيفا، وما في الأنف أو الفم، ولا يدخل التراب في فمه أو أنفه كما يفعل في الماء، فإن الماء يغسل أنفه، يجذب الماء إلى داخل أنفه ويدير الماء في فمه، لكن التراب لا يدخل التراب في فمه ولا يكون في أنفه. ويمسح من وجهه ما كان ظاهرا، وما تحت الشعر لا يمسحه، بخلاف الماء. الثاني من فروض التيمم مسح اليدين إلى الكوعين، والمقصود بالكوع اللي هو منتهى الكف، نهاية الكف، وليس المقصود بالكوع اللي هو المرفق، هذا مرفق، لقوله تعالى: فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم. واليد إذا أطلقت لم يدخل فيها الذراع، لذلك جاء في الآية، في آية قطع يد السارق، جاء إطلاق اليد، فكان قطع يد السارق من مفصل الكف اللي هو منتهى الكف وهو الكوع. وأيضا ما جاء في الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم في الصحيحين من حديث عمار قال: أجنبت فتمرغت كما تتمرغ الدابة، لأنه قاسه على الغسل. فقال لما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم قال: إنما يكفيك أن تقول بيديك هكذا، ثم ضرب بيده الأرض ضربة واحدة، ثم مسح الشمال على اليمين وظاهر كفيه ووجهه. الثالث من فروض التيمم الترتيب في الطهارة الصغرى للكبرى، فيلزم من كان به جرح، والجرح ببعض أعضاء وضوئه، إذا توضأ أن يتيمم لهذا العضو الذي لا يستطيع أن يستعمل له الماء، ولو كان هذا العضو صحيحا، بمعنى لو كان الجرح في الوجه بحيث لا يمكنه غسل شيء منه، فإنه يتيمم أولا ثم يتم الوضوء. واضح؟ بمعنى لو كان يتيمم ويتوضأ، فإنه يتيمم لما يتيمم له ثم يتوضأ بعد ذلك. وإن كان الجرح في بعض وجهه مثلا، يعني في شيء من وجه جرح، فإنه يخير بين أن يغسل الصحيح ثم يتيمم لما به جرح، وبين أن يتيمم ثم يغسل، يعني يقدم الغسل على التيمم أو يقدم التيمم على الغسل. واضح؟
لكن إذا كان الجرح في الوجه كله فإنه يتيمم لوجهه ثم بعد ذلك يغسل بقية أعضاء بدنه. الرابع من فروض التيمم الموالاة في الطهارة الصغرى، فيلزمه أن يعيد غسل الصحيح عند كل تيمم. بمعنى لو كان الجرح في رجل فتيمم لهذا الجرح عند غسلها، ثم بعد زمن لا تمكن فيه الموالاة خرج مثلا الوقت، بطل هذا التيمم. واضح؟ يعني لو تأخر حتى غسل أو يمم العضو الآخر بحيث لو كان فيه غسل نشف هذا العضو فإنه في هذه الحالة التيمم ماذا يكون؟ يبطل. واضح المسألة؟ الآن لو توضأ فيلزمه أن يوالي بين أعضاء الوضوء. واضح؟ لا يؤخر غسل عضو حتى يجف الذي قبله، حتى يحصل الترتيب في غسل أعضاء الوضوء. كذلك التيمم، لو أنه يمم مثلا العضو المصاب ثم انتظر وقت بحيث لو أنه غسل جف ثم يمم الثاني أو غسله نقول بطل التيمم في هذه الحالة ويلزمه أن يعيد لأن لم تتحقق الموالاة. الخامس من فروض التيمم تعيين النية لما يتيمم له. بمعنى لو أراد أن يتيمم لصلاة الظهر فإنه ينوي بهذا التيمم أن يؤدي به صلاة الظهر، أو تيمم مثلا للطواف، أو تيمم لمس المصحف، فلا بد أن يعين النية لهذا الشيء الذي يريد أن يتيمم له، لحديث إنما الأعمال بالنيات. أو يتيمم مثلا لحدث فيعين هذا الحدث، هل يريد أن يرفع الحدث الأصغر أم يريد أن يرفع بذلك الحدث الأكبر؟ أو كانت هناك نجاسة على بدنه، لأن التيمم لا يرفع الحدث وإنما يبيح له الصلاة، فلا بد له عند ذلك من تعيين النية. في الوضوء يكفي النية، لكن التيمم النية وأيضا تعيين الفعل الذي ستتيمم له. قال طبعا المصنف يقصد بذلك أن هناك فرق بين الوضوء والتيمم. الوضوء يرفع الحدث، بينما التيمم يقصد أنه لا يرفع الحدث وإنما يبيح له أن يفعل العبادة التي يتيمم لأجلها، فلا بد عند ذلك من تعيين الشيء الذي تريد أن تتيمم له. وصفة التعيين أن ينوي استباحة صلاة الظهر مثلا، أو ينوي قراءة القرآن ومس المصحف، فلا يكفي نية أحد الحدثين عن الآخر، أو نية الحدث عن إزالة النجاسة، أو نية إزالة النجاسة عن الحدث. جزاك الله خير. واضح المسألة الآن؟ الفرق بين التيمم والوضوء. وإن نواهما أي نوى الحدثين الأكبر والأصغر بتيممه أو أحد أسباب أحدهما، بمعنى كان سبب الحدث الأكبر الجنابة، وكان أحد أسباب الحدث الأصغر البول مثلا، أو لمس المرأة بشهوة، فنوى بتيممه أحد هذه الأسباب أجزأ هذا التيمم عن الجميع، فيجزع عن سبب الحدث الأكبر وحدث الحدث الأصغر. وضحت المسألة؟ مبطلة التيمم يا شيخ. ومبطلاته 5:
ما أبطل الوضوء ووجود الماء وخروج الوقت وزوال المبيح له وخلع ما مسح عليه، وإن وجد الماء وهو في الصلاة بطلت، وإن انقضت لم تجب الإعادة. الآن انتهى المصنف من فروض التيمم، ثم شرع يبين ما يبطل هذا التيمم. فمبطلات التيمم حتى تيمم مثلا الجنب لقراءة القرآن، أو اللبث في المسجد، أو تيمم الحائض، أو النجاسة إلى آخره، مبطلاته واحدة، سواء كانت لحدث أكبر أو لحدث أصغر أو لفعل عبادة. 5 أشار المصنف للأول بقوله ما أبطل الوضوء، يقصد بذلك أن جميع مبطلات الوضوء تبطل التيمم. وتقدم معنا أن مبطلات الوضوء هي الخروج من السبيلين، الخروج من بقية البدن غير السبيلين، مس الفرج إلى آخره. فيبطل التيمم إذا كان تيمم لحدث أكبر أيضا كل ما أبطل الغسل. واضح؟ ما أبطل الوضوء وما أبطل الغسل يبطل التيمم. أشار للثاني بقوله ووجود الماء، وهو يقصد بذلك من كان عادما للماء، إما أن يكون عادما للماء لعدم وجود الماء، أو أن يكون عاجزا هو. لكن كأنه يقصد بهذه المسألة من كان عاجزا عن الماء، لأن أشار في آخرها قال وإن وجد الماء بطلت الصلاة، فكأنه يقصد بذلك من كان عادما للماء، كان لا يستطيع استعمال الماء ثم قدر على استعمال الماء، لقول النبي صلى الله عليه وسلم فإذا وجد الماء فليمسه بشرته فإن ذلك خير، والحديث رواه الترمذي وأبو داود والنسائي. أشار للثالث المصنف بقوله وخروج الوقت، يقصد بذلك أي إذا خرج وقت الصلاة التي تيمم لها، لأننا عرفنا أن التيمم يختلف عن الوضوء، أن التيمم مبيح فيباح له أن يفعل الصلاة، فإذا خرج وقت هذه الصلاة انتهى الشيء الذي تيمم لأجله، فبطل هذا الوضوء عندئذ، ويلزمه أن يعيده إذا أراد أن يتيمم لسبب آخر، ولا يكفي أن يفعل شيئا آخر. أشار للرابع بقوله وزوال المبيح له. لا، يفعل فيه ما نوى الاستباحة لأجله. أشار للرابع بقوله من مبطلات التيمم زوال المبيح له، أي المبيح للتيمم، بمعنى لو تيمم لمرض، يعني ما يستطيع استعمل الماء، ثم تيمم للمرض فعوفي زال عن هذا المرض، أو تيمم خوف البرد الشديد ثم زال هذا البرد الشديد، فإن كان قد زال بعد الصلاة، يعني صلى الصلاة ثم زال البرد أو تعافى من المرض، أو زال بعد الطواف مثلا، فإنه في هذه الحالة لا يجب عليه أن يعيد الصلاة ولا أن يعيد الطواف إذا انقضى. أشار للخامس بقوله وخلع ما مسح عليه، بمعنى لو مسح على الخف أو العمامة إن تيمم وهو عليه. ثم قال المصنف وإن وجد الماء وهو في الصلاة بطلت. إذا وجد الماء من تيمم عند عدم الماء وهو في أثناء صلاته فإن هذه الصلاة تبطل، لعموم قوله صلى الله عليه وسلم فإذا وجد الماء فليمسه
بشرته. أيضا التيمم لأنه مبيح، وقد زال السبب الذي تيمم لأجله، يعني وجد الماء، فتبطل الصلاة التي استباحها بهذا التيمم. وإن انقضت لم تجب الإعادة، بمعنى لو انقضت الصلاة، انتهى من الصلاة ثم وجد الماء حتى ولو كان وقت الصلاة باقي، بمعنى صلى صلاة الظهر ثم وجد الماء ووقت صلاة الظهر لم ينتهي، لم يخرج، فإنه لا يلزمه أن يعيد الصلاة، وتكون الصلاة قد أتى بها على وجه صحيح، لأن تيمم وصلى، فقد أتى بالصلاة على وجه صحيح واستباح بهذا التيمم هذه الصلاة وأدى الصلاة، فلا يلزمه أن يعيد الصلاة حينئذ. وصفته أن ينوي ثم يسمي، ويضرب التراب بيديه مفرجتي الأصابع ضربة واحدة، والأحوط 2 بعد نزع خاتم ونحوه، فيمسح وجهه بباطن أصابعه وكفيه براحتيه. وسن لمن يرجو وجود الماء تأخير التيمم إلى آخر الوقت المختار، وله أن يصلي بتيمم واحد ما شاء من الفرض والنفل، لكن لو تيمم للنفل لم يستبح الفرض. الآن شرع في بيان صفة الصلاة وفي صفة التيمم، وذكر مسألة وهي يشرع له أن يؤخر التيمم إذا كان يرجو أن يجد الماء. صفة التيمم أن ينوي، كما قلنا التيمم عبادة ولا بد له من النية، هذا النية العامة. ثم النية الأخرى وهي نية الشيء الذي سيستبيح له هذا التيمم، ينوي النية المطلقة لأنه سيؤدي عبادة، وينوي بهذا التيمم صلاة الظهر أو قراءة القرآن أو الطواف. ثم يسمي فيقول بسم الله، لا يقوم مقام هذه التسمية غيرها، وتسقط هذه التسمية إذا جهلها أو نسيها، لعموم قوله تعالى ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ويضرب التراب بيديه مفرجتي الأصابع بهذه الصفة، يضرب التراب بهكذا ليصل التراب إلى ما بين الأصابع، وتكون ضربة واحدة، لحديث عمار رضي الله عنه في الصحيحين قال أجنبت فتمرغت كما تتمرغ الدابة، قاس على الغسل، فلما أتى وأخبر النبي صلى الله عليه وسلم قال إنما كان يكفيك هكذا، وضرب التراب بيده ضربة واحدة. ولو كان مثلا التراب ناعم صفته أن يضرب بيده، لكن لو كان التراب مثلا ناعم فوضع يده فعلق التراب بيده ودخل بين أصابعه، نقول يجزئه ولا يلزمه أن يضرب، لأن الغاية من الضرب بالتراب أن يعلق التراب بيده وأن يدخل بين أصابعه، فإذا وضع يده ودخل التراب حصل المقصود. قال والأحوط 2، أي أن يضرب ضربتين، هي ضربة واحدة يمسح بها الكف والوجه، الكفين والوجه. قال والأحوط ضربتان، يعني ضربة للوجه وضربة للكفين. قال بعد نزع خاتم ونحوه، لماذا؟ حتى يصل التراب إلى الموضع الذي يكون تحته هذا الخاتم، فينزعه ويضرب حتى يصل التراب إلى هذا الموضع، لأنه لا يأمن إذا كان الخاتم موجود أن التراب قد لا يصل إلى هذا المكان. لذلك ورد في صفة غسل النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يدير الخاتم حتى يدخل الماء أو يضعه. قال فيمسح وجهه بباطن أصابعه وكفيه براحتيه، هذا صفة المسح. يعني الصحيح من المذهب أن المسنون والواجب ضربة واحدة، وهذا نص عليه الإمام أحمد، هذه الضربة يمسح بها ظاهر الكفين ويمسح بها الوجه، وهي مجزئة وكافية. ذكر بعد ذلك المسألة التي تليها،
وهي تأخير التيمم لمن يرجو وجود الماء. قال: ويسن لمن يرجو وجود الماء وعالم وجوده ومستو عندها الوجود والعدم أن يؤخر التيمم. يعني في هذه الأحوال الثلاث: من كان يرجو وجود الماء، أو من كان يعلم أنه سيجد الماء، يعني متيقن أنه لو تأخر قليلا سيجد الماء، أو من استوى عنده الأمران، يعني قد يجده وقد لا يجد الماء، فإن هذا يسن له أن يؤخر التيمم إلى آخر الوقت المختار للصلاة. ولماذا قال الوقت المختار؟ لأن الصلاة الأصل أنها لها وقت في أوله ووقت تخرج به هذه الصلاة، ما عدا صلاة العصر وصلاة ماذا؟ العشاء، فلها وقتان: وقت اختيار ووقت ضرورة. الوقت المختار له أن يصلي الوقت في أوله وفي آخره، ووقت الضرورة لا يباح له أن يؤخر الصلاة إلى هذا الوقت إلا لضرورة. ووقت صلاة العصر المختار من حين انتهاء وقت صلاة الظهر إلى أن تصفر الشمس، فإذا اصفرت الشمس انتهى الوقت المختار للعصر وبدأ وقت الضرورة إلى غروب الشمس. ووقت صلاة العشاء المختار من مغيب الشفق، وهو انتهاء وقت المغرب، إلى منتصف الليل، هذا وقت الاختيار، يصح له أن يصلي في أوله وفي آخره. ومن منتصف الليل إلى طلوع الفجر هذا الوقت هو وقت الضرورة، لا يؤخر الصلاة إلى هذا الوقت إلا لضرورة. فمن كان يرجو وجود الماء أو يعلم أنه سيجده أو استوى عنده الأمران يسن له أن يؤخر الصلاة إلى آخر وقتها المختار، بحيث يدرك الصلاة قبل خروج الوقت ويدرك حصول الماء. قال: وله أن يصلي بتيمم واحد ما شاء من الفرض والنفل. إذا تيمم للفريضة فإنه يصلي الفريضة بهذا التيمم، وله أن يصلي النافلة خلال وقت هذه الفريضة، لأن التيمم للفريضة أعلى، الفريضة أعلى من النافلة، فتدخل فيها النافلة. كما لو تيمم لرفع حدث أكبر ونوى معه الحدث الأصغر فإن الحدث الأصغر يدخل. لكن لو تيمم للنافلة وأراد أن يصلي بها الفريضة فإنه لا يستبيح بهذا التيمم أداء الفريضة، لأن الفريضة أعلى من النافلة، فيكون تيمم للأدنى. لكن لو تيمم للأعلى فيدخل فيه الأدنى. هنا مسألة أيضا ننبه عليها، وهي ما يستباح بالتيمم. من نوى بتيممه استباحة شيء تشترط له الطهارة استباحه، واضح؟ لأنه نواه، واستباح ما كان مثله ودونه. نمثل لهذه المسألة: من نوى بتيممه صلاة الظهر، استباحة صلاة الظهر، فله أن يفعل صلاة الظهر، وله أن يفعل أي صلاة فريضة يصليها في وقت صلاة الظهر، كالصلاة مثلا المقضية، وأن يفعل مثلا ما كان دونها مثل النافلة التي يؤديها في وقت صلاة الظهر، لأنه استباح ما هو أعلى، فأبيح له أن يفعل ما كان مساويا له وما كان دونه. لكن إن استباح بهذا التيمم أن يفعل شيئا دون الفريضة، بمعنى استباح أن يصلي الضحى، فليس له أن يصلي صلاة الظهر بهذا التيمم، واضحة؟ ولا يصلي به الراتبة، وإنما يصلي به هذه
النافلة. تفضل الشيخ. ثم قال عليه رحمة الله تعالى: باب إزالة النجاسة. يشترط لكل متنجس 7 غسلات، وأن يكون إحداها بتراب طاهر أو صابون ونحوه في متنجس بكلب أو خنزير، ويضر بقاء طعم النجاسة لا لونها أو ريحها أو هما عجزا. ويجزئ في بول غلام لم يأكل طعاما لشهوة نضحه وهو غمره بالماء. ويجزئ في تطهير صخر وأحواض وأرض تنجست بمائع ولو من كلب أو خنزير مكاثرتها بالماء بحيث يذهب لون النجاسة وريحها. ولا تطهر الأرض بالشمس والريح والجفاف ولا النجاسة بالنار. وتطهر الخمرة بإنائها إن انقلبت خلا بنفسها. وإذا خفي موضع النجاسة غسل حتى يتيقن غسلها. شرع المصنف الآن في باب إزالة النجاسة الحكمية، وهذا احتراز عن النجاسة العينية. والنجاسة العينية مثل نجاسة الكلب والخنزير أجلكم الله، فهذا مهما طهرته لا يطهر ويبقى نجسا لأن نجاسة عينية. لكن النجاسة العينية الحكمية المقصود بها الطارئة على الأعيان الطاهرة. هذا السطح طاهر وقعت عليه نجاسة، فإنه يطهر هذه النجاسة حتى يعود هذا السطح إلى ما كان عليه قبل وقوع النجاسة عليه. يشترط لتطهير كل متنجس حتى أسفل الخف أو الحذاء أو طرف الثوب أو ذيل المرأة مثلا عباءة أو شيء أن يغسله. قال المصنف 7 غسلات إذا أنقت هذه ال7، يعني حصل الإنقاء أي حصل التطهير. وإن لم يحصل التطهير لهذه النجاسة ب7 غسلات فإنه يزيد على هذه ال7 حتى يحصل التطهير والإنقاء مع حت النجاسة وقرصها حتى تزول هذه النجاسة، لقول ابن عمر: أمرنا بغسل الأنجاس 7. وهذا رواه أبو داود وأحمد. وورد أيضا 3 غسلات لأمره صلى الله عليه وسلم، قال: القائم من نوم الليل أن يغسل يديه 3 قبل أن يدخلهما في الإناء فإن أحدكم لا يدري أين باتت يده. وورد أيضا المكاثرة بالماء حتى يحصل الإنقاء، سواء 3 أو 7 أو أكثر من ذلك، لقول النبي صلى الله عليه وسلم لأسماء في دم الحيض قال: إذا أصاب الثوب حتيه ثم قرصيه ثم اغسليه بالماء. فحصل بذلك أكثر من فعل حتى يتحقق الإنقاء. قال: ويشترط، بدأ في شروط إزالة النجاسة، قال: وأن تكون إحداها، الشرط الأول 7 غسلات، قال: أن تكون إحداها بتراب طاهر طهور، أي يشترط أن تكون إحدى هذه الغسلات 7 بتراب طاهر في نفسه مطهر لغيره. وهذا إذا كانت النجاسة على غير الأرض، لكن إذا كانت النجاسة على الأرض لا، لأن الأرض في ذاتها تراب. أيضا ينبغي أن يكون التراب يستوعب المحل المتنجس، يعني يمر على كل المحل المتنجس. وقال: أو صابون ونحوه، يعني الأولى من الغسلات، الأولى من الغسلات تكون بالتراب أو ما ينوب عن هذا التراب من الصابون ونحوه من المنظفات. لكن هذا ليس شرطا وجود التراب في النجاسات،
يعني الأولى أن يكون فيه تراب أو صابون أو شيء من المنظفات. إنما يشترط استعمال التراب إذا كان هذا المتنجس قد تنجس بكلب أجلكم الله، أو تنجس بخنزير، أو تنجس بشيء متولد منهما، بمعنى أبوه خنزير وأمه كلب أو العكس، لحديث أبي هريرة مرفوعا: إذا ولغ الكلب في إناء أحدكم فليغسله 7 أولاهن بالتراب. ولهما من حديث عبد الله بن مغفر رضي الله عنه قال: وعفروه 8 بالتراب. ويضر بقاء طعم النجاسة، طعم النجاسة في الثوب يضر، فلا يحكم بطهارة المحل المغسول مع بقاء طعم النجاسة فيه. لماذا؟ هذا يدل على أن عين النجاسة لا يزال موجود، ويمكن إزالة ذلك، يعني يسهل إزالة ذلك، لكن لا يضر بقاء اللون، يعني أثر لون النجاسة مع زوال عينها وطعمها، لكن أثر اللون باقي، هذا لا يضر، لأن هذا يعني قد يعجز الإنسان عن إزالته، فبالتالي لا يضر، ويحكم بطهارة هذا الثوب أو طهارة الموضع الذي وقعت عليه النجاسة. وقد يعجز الإنسان عن إزالة أثر النجاسة لونها، لقول النبي صلى الله عليه وسلم لما سئل في حديث خولة بنت يسار قالت: أرأيت لو بقي أثره، أي أثر الدم؟ فقال النبي عليه الصلاة والسلام: يكفيك الماء ولا يضرك أثره، يعني حتى لو بقي الأثر وأنت قد غسلته بالماء فلا يضر بقاء هذا الأثر. الآن شرع المصنف في بيان مسألة، وهي بول الغلام وبول الجارية. يجزئ في بول الغلام البول فقط أجلكم الله دون الغائط الغلام، يعني الذكر، دون الجارية والخنثى الذي لم يأكل الطعام شهوة لهذا الطعام. يعني أحيانا بعض الأطفال يعطون شيء من الأكل ويأكله، لكن هو لا يشتهي الطعام وإنما يعطونه، لكن إذا أكل الطعام يشتهيه هو فإنه في هذه الحالة يخرج من هذه المسألة. فبول الغلام الذي لم يطعم الطعام شهوة لهذا الطعام يجزئ فيه أن ينضح بالماء حتى يغبر بالماء كاملا، لحديث أم قيس بنت محصن أنها أتت بابن لها صغير لم يأكل الطعام إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأجلسه في حجره فبال على ثوب النبي صلى الله عليه وسلم، فدعا بماء فنضحه، رشه بالماء ولم يغسله صلى الله عليه وسلم. وبول الجارية يغسل، لما جاء عن علي بن أبي طالب مرفوعا قال: بول الغلام ينضح وبول الجارية يغسل. وكذا القي، والقي أخف من البول فإنه ينضح. والعلماء تلمسوا بعض الحكم في بول الجارية عن بول الغلام، فقالوا أن بول الغلام يخرج مندفعا بقوة فينتشر فيخف موضع النجاسة لا يؤثر، بخلاف بول الجارية. وقيل أن الغلام يكثر حمله، يحملونه يذهب ويأتي به فيشق الاحتراز عنه، بخلاف بول الجارية. وقيل أن بول الغلام فيه حرارة، وهذه الحرارة تخفف من أثر النجاسة التي تخالطه، بخلاف بول الجارية ففيه برودة. وعلى كل حال سواء علمت الحكمة أو لم تعلم فيكفي في ذلك النص. قال: ويجزئ في تطهير صخر، تطهير الصخور والحجارة، سواء كانت الحجارة صغيرة أو كبيرة، والأحواض التي تنجست بشيء مائع كالبول مثلا أو من الكلب أو الخنزير أجلكم الله، مكاثرتها بالماء،
سواء كان ماء يصب به أو ماء المطر أو ماء السيل، بحيث يصب عليها الماء حتى يذهب لون النجاسة وريحها، فإذا ذهب لون النجاسة وريحها زالت النجاسة، لقول النبي صلى الله عليه وسلم في بول الأعرابي الذي بال في المسجد قال: أريقوا عليه ذنوبا من ماء، أي كاثروا صب الماء عليه حتى يزول أثر النجاسة ويزول لونها، لأن بقاء صفات النجاسة يدل على أن عين النجاسة لا يزال باقي، ما زال. قال: ولا تطهر الأرض، يقصد أنه لا تطهر الأرض المتنجسة بالشمس، يعني لو تركوا الأرض ضربتها الشمس ما تطهر، ولا تطهر بمرور الريح عليها الهواء، ولا تطهر بجفاف هذه النجاسة التي وقعت عليها. لماذا؟ لأمر النبي صلى الله عليه وسلم في حديث الأعرابي أن يصب على بول الأعرابي ذنوب من ماء، ولم يقل يترك حتى تأتي عليه الشمس أو الريح أو حتى يحصل الجفاف. أيضا لا تطهر النجاسة بالنار. لماذا؟ لأن الرماد الذي يخص هذه النجاسة نجس أيضا. ولا يطهر أيضا بالاستحالة، يعني لو تحولت هذه النجاسة إلى شيء آخر فإنها أيضا لا تطهر. وتطهر الخمرة ويطهر إناء الخمر التي تكون فيه، مثلا القالب أو الحفرة أو البناء الذي يبنى لها أو الإناء التي توضع فيه هذه الخمر، إذا انقلبت خلا بنفسها، يعني بقيت هذه الخمر في هذا الإناء حتى تخللت، يعني تحولت بنفسها خمرا فاستحالت، تحولت من كونها خمر إلى كونها خل مثلا، ففي هذه الحالة تطهر الخمر ويطهر الإناء الذي كانت فيه هذه الخمر. ويعلم من ذلك أنه لو خللها هو لم تطهر ولم يطهر الإناء، بمعنى لو صبها من إناء في إناء حتى تحولت وأصبحت خلا لم تطهر الخمر ولم يطهر الإناء الذي وجد فيه هذا الخمر. وإذا خفي موضع النجاسة في البدن أو في الثوب فإنه يغسل كاملا كل المحل، لاحتمال أن النجاسة أصابت موضع آخر لم يغسله، فيغسل البدن كله ليتيقن أنه قد مر بالماء على النجاسة سواء في بدنه أو في ثوبه. فإن لم يعلم مثلا جهتها من البدن، ما علم هي في اليمين أو في اليسار، أو في الثوب لم يعلم موضعها أين البقعة التي وقعت على الثوب، فإنه يغسل الثوب كله حتى يحصل اليقين أنه قد مر على النجاسة وغسلها. ثم قال عليه رحمة الله تعالى: فصل: المسكر المائع وكذا الحشيشة وما لا يؤكل من الطير والبهائم مما فوق الهر خلقة نجس، وما دونها في الخلقة كالحية والفأر، والمسكر غير المائع فطاهر، وكل ميتة نجسة غير ميتة الآدمي والسمك والجراد، وما لا نفس له سائلة كالعقرب والخنفساء والبق والقمل والبراغيث، وما أكل لحمه ولم يكن أكثر علفه النجاسة، فبوله وروثه وقيئه ومذيه ووديه ومنيه ولبنه طاهر. وما لا يؤكل فنجس إلا مني الآدمي ولبنه فطاهر. والقيح والدم والصديد نجس، لكن يعفى في الصلاة عن يسير منه لم ينقض، إذا كان من حيوان طاهر في الحياة ولو من دم حائض، ويضم يسير متفرق بثوب لا أكثر، وطين شارع ظنت نجاسته، وعرق وريق من طاهر طاهر. ولو أكل هر ونحوه أو طفل نجاسة ثم شرب من مائع لم يضر، ولا يكره سؤر حيوان طاهر وهو فضلة طعامه وشرابه. شرع المصنف أيضا في بيان بعض النجاسات،
فقال المسكر المائع نجس، سواء كان هذا خمر أو كان غيره من أي المائعات مما يسكر، مما كان فيه شدة مطربة، لقول الله تعالى إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوا. كذلك الحشيشة المسكرة نجسة لأنها حكمها حكم الخمر. قال وما لا يؤكل، أي كل ما لم يؤكل من الطير والبهائم مما يكون أكبر من الهر نجس. كل حيوان أو طائر لا يؤكل أكبر من الهر في خلقته فهو نجس، لحديث ابن عمر أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم وهو يسأل عن الماء يكون في الفلاة من الأرض وما ينوبه من السباع والدواب، فقال إذا بلغ الماء قلتين لم يحمل الخبث، وفي رواية لم ينجسه شيء. فيدخل في ذلك كل ما لم يؤكل من سباع الطير أو سباع الحيوان، مثل العقاب والحدأة والنسر وغيره والبومة، يدخل في هذا المتنجس. ويفهم أيضا من هذا الحديث قول النبي صلى الله عليه وسلم إذا بلغ الماء قلتين لم يحمل الخبث، أنه إذا كان أقل من قلتين وورد عليه سبع أو طير فإنه ينجس، فهذا يدل على أنها نجسة. وأيضا يدخل فيما لا يؤكل من البهائم الفيل والبغل والحمار والسباع التي أكبر من الهر خلقة كالأسد، النمر، الذئب، الفهد وغيرها. قال وما دونها أي ما كان أقل من الهر في الخلقة أو مثلها في الخلقة طاهر، مثل النمس مثلا، القنفذ، فهذه طاهرة. يقصد قال في الخلقة الحية والفأر، يقصد ما كان في مثل خلقة الهر وكذلك الفأر فهو طاهر. والدليل على طهارة الهرة حديث أبي قتادة مرفوعا أنه أتى بوضوء فجاءت هرة فأصغى لها الإناء حتى شربت، وقال إنها ليست بنجس، إنها من الطوافين عليكم والطوافات، أي أن سؤرها ليس بنجس. فيدل هذا الحديث بلفظه على نفي الكراهة عن سؤر الهرة. والتعليل في الحديث أيضا قال إنها من الطوافين عليكم والطوافات. قال والمسكر غير المائع. عرفنا المسكر المائع، الآن يتكلم عن شيء مسكر غير مائع طاهر، مثل الحبوب مثلا إذا كانت مسكرة هذه طاهرة. قال وكل ميتة نجسة، كل ميتة نجسة سواء كانت هذه الميتة طاهرة حال حياتها أو كانت غير طاهرة حال حياتها، لقوله تعالى إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس. فكل ميتة نجسة سواء كانت هذه الميتة طاهرة حال الحياة أو كانت غير طاهرة إلا الآدمي، فإن الآدمي طاهر في حال حياته وبعد موته، لقوله صلى الله عليه وسلم المؤمن لا ينجس، في حديث أبو هريرة في الصحيحين قال لقيني النبي صلى الله عليه وسلم وأنا جنب بأحد طرقات المدينة فانخنست منه، يعني أنا هربت اختفيت، فلقيني فسألني فأخبرته قلت كنت جنب فانخنست واغتسلت،
فقال النبي عليه الصلاة والسلام: سبحان الله، إن المؤمن لا ينجس. فلا ينجس في حال حياته ولا بعد موته. وحكم أجزاء الميت مثلا يده، ذراعه، رجله، حكم الميت كاملا، فبعضه ككله. وجنازة الميت أو جثته حال موته حرمتها كحرمته حال الحياة. ويستثنى من ذلك ميتة السمك وسائر حيوان البحر مما لا يعيش إلا في البحر أو في الماء، لأنها لو كانت نجسة لم يبح أكلها إذا أخرجت من البحر. السمكة تذكى؟ ما تذكى، فهي ميتة، صح ولا لا؟ ميتة. الميتة هو كل ما مات حتف أنفه من غير ذكاء، هذه الميتة. فالسمك الآن إذا أخرج من البحر يموت حتف أنفه ولا لا؟ فكل ما يعيش في البحر أو يعيش في الماء فهو ميتته ليست بنجسة. وكذلك الجراد، لأن النبي صلى الله عليه وسلم جاء في الحديث قال: أحلت لنا ميتتان ودمان، وذكر من الميتتان السمك والجراد. الجراد أيضا ما لا نفس له سائلة، والمقصود بقول ما لا نفس له سائلة أي ليس له دم، ما فيه دم، مثل العقرب، الخنفساء، البق، القمل، البراغيث، العنكبوت، هذا ليس له نفس سائلة، وبالتالي هذا ليس نجسا ما لم يكن متولدا من نجاسة. إذا كان غير متولد من النجاسة فهو طاهر، أما إذا كان متولد من النجاسة فهو نجس. والمتولد من النجاسة إذا كان مثلا يعيش في مثل الصراصير التي تعيش في الكنف أو تخرج منها، هذا متولد أتى من نجاسة فهو نجس. لحديث: إذا وقع الذباب في إناء أحدكم فليغمسه، فإن في أحد جناحيه داء وفي الآخر دواء. إذا وقع ومات فإنه ميتة ولا لا؟ ومع هذا قال النبي صلى الله عليه وسلم: فليغمسه. لو كان ميتة ما أمر النبي صلى الله عليه وسلم بذلك، ولا أمر بالانتفاع بالإناء الذي وقع فيه أو الطعام أو الشراب الذي وقع فيه هذا الذباب. وما أكل لحمه ولم يكن أكثر علفه من النجاسة فبوله، ما أكل لحمه مثل سائر البهائم مثلا الضأن، الغنم، هذا ما يؤكل لحمه. كل ما يؤكل لحمه، كل ما يؤكل لحمه بوله وروثه وقيئه ومذيئه ومنيه ووديه ولبن طاهر، إلا أن يكون أكثر علفه من النجاسات، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: صلوا في مرابض الغنم. ويعلم أن مرابض الغنم يكون فيها شيء شيء من الروث أو شيء من البعر أو شيء فيصلي فيه، فلو كان ذلك نجسا لم يأمر النبي صلى الله عليه وسلم بالصلاة فيه. فدل ذلك على أن روثه وبوله طاهر. وقوله صلى الله عليه وسلم في حديث العرنيين لما أتوا المدينة فاجتووا المدينة فأمرهم أن ينطلقوا إلى إبل الصدقة ويشربوا من ألبانها وأبوالها، فلو كانت أبوالها نجسة ما أمرهم النبي صلى الله عليه وسلم بذلك. فيدل هذا على أن بوله وروثه طاهر، كل ما يؤكل لحمه إلا إذا كان أكثر علفه من النجاسة. فإذا كان أكثر علفه من النجاسة فلا بد أن يطهر أو ينقى، ويسمى إذا كان أكثر علفه بالنجاسة إيش؟ الجلالة. طاهر لأنه يؤكل لحمه، هذه قاعدة، كل ما يؤكل لحمه فبوله وروثه طاهر.
فيحبس الجلال إذا كان علف يعني هو في أصله يباح أكله، لكن علف كان من النجاسة فإنه يحبس 3 حتى ينقى بوله ولبنه ولحمه من هذه النجاسة. وما لا يؤكل، وكل ما لا يؤكل فإن بوله روثه غير طاهر، حتى الهر والفأر. الهر والفأر بوله غير طاهر وبوله نجس، لقوله صلى الله عليه وسلم في الذي يعذب في قبره قال إنه كان لا يستنزه من بوله، فدل ذلك على أن البول الذي يصيبه نجس. وقوله لعلي بن أبي طالب توضأ في المذي، حديث المذي، قال توضأ واغسل ذكرك. ولا يعفى عن شيء يسير منه. لماذا؟ لأن الأصل النجاسة. الأمر الثاني أنه يمكن التحرز من هذه النجاسة، ما يخالط مثلا أسد ولا يخالط نمر ولا لا، لكن يعفى عما يخالطه ولا يمكن التحرز من هذه الأنجاس التي تصيبه. إلا مني الآدمي، فمني الآدمي طاهر، لقول عائشة رضي الله عنها قالت كنت أفرك المني من ثوب رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم يذهب فيصلي وإن بقع الماء في ثوبه. فلو كان نجس ما صلى فيه النبي صلى الله عليه وسلم بهذه الصفة. أيضا لكن لبن الآدمي طاهر، بوله غير طاهر، لكن اللبن طاهر. والقيح نجس، والدم نجس إلا دم الشهيد فإنه طاهر، وهذه لحكمة عبودية وخصيصة تخص الشهيد لا لذات الدم. والصديد أيضا نجس، لقوله صلى الله عليه وسلم لأسماء في الدم قال اغسليه بالماء. لكن يعفى في الصلاة عن اليسير ولا يعفى عن الكثير منه، أي من الدم والقيح والصديد يعفى فيه عن اليسير، لأن الإنسان لا يسلم غالبا من إصابة بقع الدم أو إصابة شيء من القيح أو الصديد، ويشق أحيانا التحرز منه، يصيب نقاط تصيب الثوب أحيانا أو شيء، فهذا يسير. الأصل أنه نجس لكن يعفى عن اليسير منه. حتى الميتة يا شيخ، حتى الميتة إذا وقعت عليه وقع إذا أصابت الثوب، إذا كان الثوب يسير يعفى، إذا كان الإصابة النقاط يسيرة فيعفى. وقدر المعفو عنه الذي لم ينقض الوضوء إذا كان من حيوان طاهر في الحياة، سواء كان آدمي أو غيره، يؤكل كالإبل والبقر أو كالهر، بخلاف الحيوان النجس فإنه لا يعفى فيه عن اليسير والكثير، مثل الكلب أجلكم الله، فلا يعفى عن شيء منه ولو كان يسير. وأيضا لو كان مثلا دم حائض أو نفساء أو مستحاضة، لقول عائشة رضي الله عنها يكون لإحدانا الدرع تحيض ثم ترى فيه قطرة من الدم فتقصعه بريقها ثم تبله ثم تقصعه بظفرها حتى يزول، فدل ذلك على أن النجاسة الأصل فيها النجاسة، ويعفى فيه عن اليسير الذي لا يمكن أن يتحرز منه. قال ويضم يسير متفرق بثوب،
أي يضم يسير نجس يعفى عن يسيره متفرق بثوب واحد، كما لو كان مثلا بثوب بقع من دم أو قيح. فإن كان يصير بضمه كثيرا منع من الصلاة فيه، بمعنى هنا نقطة وهنا نقطة وهنا نقطة وهنا نقطة، فلو نظر فضم هذه النقاط إلى بعضها في موضع واحد فكانت كثيرة، نقول هذا لا يعفى عنه لأنه ليس يسيرا. لكن لو كانت هنا نقطة وهنا نقطة لا تكاد ترى، فلو ضمها كانت نقطة صغيرة، يعني ضمها إلى بعضها تبقى يسيرة، فإنه يعفى في هذه الحالة عن هذا اليسير. واضح هذه المسألة؟ تفضل يا شيخ. انتظر خلينا نكمل هذه المسألة. ندخل بباب الحيض يا شيخ. ها؟ باب الحيض. لا خلينا نكمل هذه قرأتها يا شيخنا. وطين شارع ظنت نجاسته وعرق وريق من طاهر طاهر، ولو أكل هر ونحوه أو طفل نجاسة ثم شرب من مائع لم يضر، ولا يكره سؤر حيوان طاهر وهو فضلة طعامه وشرابه. قال طين الشارع ظنت نجاسته طاهر. لماذا؟ طين الشارع الأصل أنه طاهر، والشك في النجاسة يحكم الآن بماذا؟ بطهارة الشارع. وكذلك إذا كانت النجاسة فيه يسيرة. والعرق والريق إذا كان من حيوان طاهر مأكول أو غير مأكول طاهر، يعني هذا الحيوان غير مأكول لكنه طاهر، فريقه طاهر، مثل الهر، لما ورد عن أبي هريرة رضي الله عنه مرفوعا وفيه: فإذا انتخع أحدكم فلينتخع عن يساره وتحت قدمه، فإن لم يجد فليقل هكذا، يعني في طرف ثوبه، يعني إذا تفل أحدكم فلم يستطع أن يتفل عن يساره ولا تحت قدمه، قال فليقل هكذا، يعني في طرف ثوبه. فلو كان الريق نجس ما أمر النبي صلى الله عليه وسلم بهذا الفعل، فدل ذلك على أن الريق والعرق إذا كان من حيوان طاهر مأكول أو كان من طاهر لكن غير مأكول مثل الآدمي مثلا فيكون طاهرا. ولو أكل الهر أو أي حيوان من الحيوانات التي في مثل خلقة الهر أو أقل منه مثل القنفذ مثل الفأر، لو أكل شيء نجس ثم شرب من الإناء أو ولغ فيه، أو أن الطفل أكل شيئا نجسا، لأن الأطفال عادة ما يتحرزون، فأكل شيئا نجس ثم ولغ في الإناء أو شرب من هذا الإناء، فإن هذا الإناء يبقى طاهر ولا يضره ولوغ هذا الهر الذي أكل شيئا نجسا ثم شرب منه. ولا يكره استعمال سؤر الحيوان الطاهر. ما الذي يقصده بالسؤر؟ قال فضلة طعامه وشرابه، يعني ما بقي بعد طعامه وشرابه، يعني إذا أتى الهر فشرب من إناء فبقي بعده هذا سؤر، يعني فضل بعد شرابه يجوز استعماله ولا يكره سؤر هذا الهر أو سؤر الحيوان الطاهر. تفضل. ثم قال عليه رحمة الله تعالى: باب الحيض. لا حيض قبل تمام 9 سنين ولا بعد 50 سنة ولا مع حمل، وأقل الحيض يوم وليلة، وأكثره 15 يوما، وغالبه 6 أو 7، وأقل الطهر بين الحيضتين 13 يوما، وغالبه بقية الشهر، ولا حد لأكثره. ويحرم بالحيض أشياء، منها الوطء في الفرج، والطلاق، والصلاة، والصوم، والطواف، وقراءة القرآن، ومس المصحف،
واللبث في المسجد، وكذا المرور فيه إن خافت تلويثه، ويوجب الغسل والبلوغ والكفارة بالوطء فيه، ولا مكرها أو ناسيا أو جاهل الحيض والتحريم، وهي دينار أو نصفه على التخيير، وكذا هي إن طاوعت. ولا يباح بعد انقطاعه وقبل غسلها أو تيممها غير الصوم والطلاق واللبث بوضوء في المسجد، وانقطاع الدم بألا تتغير قطنة احتشت بها في زمن الحيض طهر، وتقضي الحائض والنفساء الصوم لا الصلاة. بدأ المصنف هنا بباب الحيض، والحيض في اللغة من التجمع، ذلك سمي قرآن، وفي الشرع هو دم طبيعة وجبلة يخرج مع الصحة من غير سبب ولادة في أوقات معلومة. والحيض هو علامة الصحة ولا علامة المرض، بدليل أن المرأة إذا لم تحض فقد يكون عندها مرض. والحيض لا يكون قبل أن تتم المرأة 9 سنين، فمن رأت دما قبل بلوغ هذا السن فإنه لا يكون حيضا، لما ورد عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت: إذا بلغت الجارية 9 سنين فهي امرأة، وهذا يعني أنها قبل 9 سنين لا تعد امرأة وليس لها الأحكام التي للمرأة. وقال الشافعي: رأيت جدة لها 21 سنة، وهذا يعني أنها 9 سنين فحملت 9 أشهر وولدت، ثم جاءت فحملت ابنتها لما بلغت 9 سنين، فكانت هذه جدة لها كم؟ 21 سنة. قال: ولا بعد 50، أي أيضا لا حيض بعد 50 سنة، وما يكون بعد 50 سنة هذا يعد دم فساد، لقول عائشة رضي الله عنها: إذا بلغت المرأة 50 سنة خرجت من حد الحيض. وروي عنها أنها قالت: لن ترى المرأة في بطنها ولدا بعد 50، وهذا يعني أنها لا تحيض، لأن المرأة علامة الحمل أنها لا تزال تحيض، فإذا كانت جاوزت 50 فهذا يعني أنها لا تلد، فيعني أنها لن تحيض. فالحيض كما قلنا هو دم طبيعة وجبلة يخرج مع الصحة من غير سبب ولادة في أوقات معلومة، فإذا حملت المرأة لم تحض. ولا يكون قبل 9 سنين، وما قبل 9 سنين إذا رأت دما فإنه لا يكون حيضا، ولا بعد 50، فإذا رأت دما بعد أن تتجاوز 50 فإنه لا يكون حيضا. ولا يكون الحيض أيضا مع الحمل، وينبني على ذلك أنها لا تترك الصلاة إذا رأت الدم أثناء الحمل أو رأته بعد 50 أو قبل 9 سنين، ولا يمنع ذلك من وطئها، لقوله صلى الله عليه وسلم في سبايا أوطاس: لا توطأ حامل حتى تضع، ولا حائل حتى تستبرأ بحيضة، أي يعني تعلم براءة الرحم من الحمل بالحيض. فهذا يدل على أن الحامل لا تحيض، فإذا انقطع هذا الدم فإنها تغتسل. قال: وأقل الحيض يوم وليلة. شرع الآن في بيان أقله وأكثره وغالبه. فأقل الحيض يوم وليلة، أي مقدار يوم وليلة، والمقصود بيوم وليلة يعني 24 ساعة. فلو انقطع الدم لأقل من يوم وليلة، أقل من 24 ساعة، فهو دم فساد. وأكثره 15 يوما بلياليهن. فالمرأة إذا وصلت 15 يوم بلياليها فهذا أكثر الحيض.
وغالب الحيض، غالب عادة النساء 6 من الأيام أو 7 من الأيام، لقوله صلى الله عليه وسلم لحمنة بنت جحش رضي الله عنها: تحيضي في علم الله 6 أيام أو 7 أيام، لأنه غالب حيض النساء. ثم اغتسلي وصلي 24 يوما أو 23 يوما كما يحيض النساء ويطهرن لميقات حيضهن وطهرهن. فدل هذا الحديث على أن غالب حيض النساء 6 أيام إلى 7 أيام. ومن هذا يعلم أن أقل الطهر بين الحيضتين، بين الحيضة هذه والحيضة هذه، أقل أيام الطهر 13 يوما، لما روى الإمام أحمد رحمه الله ذلك واحتج به عن علي رضي الله عنه أن امرأة جاءته وقد طلقها زوجها، فزعمت أنها حاضت في شهر واحد 3 مرات، فقال علي لشريح: اقض فيها، قل فيها. فقال شريح: إن جاءت ببينة من بطانة أهلها ممن يرضى دينه وأمانته فشهدت بذلك، وإلا فهي كاذبة. يعني لا يمكن أن تحيض المرأة بهذه الصفة، 3 حيضات في شهر واحد. فقال علي بن أبي طالب رضي الله عنه: قالون، وقالون بالرومية يعني جيد، أحسنت يعني. وغالبه غالب الطهر عرفنا هناك غالب حيض النساء كم؟ 6 أيام أو 7 أيام، وأقل الحيض يوم وليلة، وأكثره 15 يوم. أقل الطهر بين الحيضتين 13 يوما، وغالبه أي غالب الطهر بين الحيضتين بقية الشهر، يعني بعد القدر الذي تجلسه. فمن كانت تحيض مثلا في كل شهر 6 أو 7، فالغالب أن طهرها كم؟ 23 يوما أو 24 يوما، لأن غالب النساء يحضن في كل شهر حيضة واحدة، ولا حد لأكثر الطهر. أقل الطهر 13، وغالبه كما قلنا يختلف. من كانت 6 أيام، إذا كان الغالب 6 إلى 7، فغالب الطهر 23 إلى 24، وأكثر الطهر لا حد لأكثره بين الحيضتين. لماذا؟ لأن قد يوجد بعض النساء لا تحيض بالكلية، فبالتالي الغالب أنها في طهر دائم. وقد سئلت مرة أن امرأة تقول أنا عمرها جاوز 50، تقول أنا في عمري كل حضت 2 مرات، حضت أول ما تزوجت، ثم أتت ب10 من الأبناء، ثم حضت بعد ما أتمت 10، ثم انقطع بالكلية ودخلت في سن اليأس. فيدل ذلك على أن لا حد لأكثره، لأن قد يوجد من النساء من لا تحيض أصلا، ويوجد من النساء تحيض في العام 1 أو 2 فيكون الطهر لا حد لأكثره. ذكر المصنف هنا ما يحرم بالحيض، الأشياء التي إذا جاء الحيض فإنه يحرم على المرأة أن تفعلها، وهذه الأشياء تحرم بوجود الحيض. منها وهو الأول الوطء في الفرج، لقول الله تعالى: فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن. استثنى الفقهاء من ذلك، قالوا من كان به شبق ويخاف على نفسه الضرر ولا تندفع شهوته إلا بالوطء، فإنه في هذه الحالة يجوز له إذا لم يجد مهر امرأة، يعني ما استطاع أن يتزوج ولم يجد قيمة الأمة، ثمن الأمة، فإنه في هذه الحالة يباح له أن يطأ لأجل هذا الأمر. أيضا مما يحرم أن يفعل في الحيض بوجوده الطلاق، لأن الله تعالى قال:
فطلقوهن لعدتهن، أي مستقبلات للعدة، فيكون الطلاق حال الحيض طلاقا بدعيا. ولما جاء في حديث ابن عمر لما طلق زوجته قال النبي عليه الصلاة والسلام لعمر قال: مره فليراجعها ثم ليمسكها حتى تحيض ثم تطهر. فدل ذلك على أن الطلاق حال الحيض يحرم، لأنه طلاق بدعة، وينبغي أن يكون الطلاق طلاق سنة، أي مستقبلة للعدة. ومنها الصلاة، وهذا الثالث، أي يحرم عليها أن تصلي حال حيضها، فلا يجوز لها فعل شيء من الصلوات لا فرضا ولا نفلا، لقول النبي صلى الله عليه وسلم في الصحيحين: إذا أقبلت الحيضة فدع الصلاة. ومنها أي مما يحرم فعله حال الحيض الصوم، وهو الرابع، أي يحرم عليها أن تصوم، لقوله صلى الله عليه وسلم: أليس إحداكن إذا حاضت لم تصم ولم تصلي؟ فقلنا بلى، فدل ذلك على أنها حال الحيض لا تصوم ولا تصلي. لكن يختلف الحكم في الصلاة عن الصيام، أنها تقضي الصوم ولا تقضي الصلاة إجماعا، لحديث معاذة رضي الله عنها، فإنها سألت عائشة قالت: ما بال إحدانا تقضي الصوم ولا تقضي الصلاة؟ فقالت عائشة رضي الله عنها: أحرورية أنت؟ تقصد من الخوارج نسبة إلى حروراء، لأن أول خروج للخوارج كان من حروراء. فقالت: أحرورية أنت؟ يعني مذهبك مذهب الخوارج، لأنهم يقضون الصوم ويقضون الصلاة. كان يصيبنا ذلك على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فنؤمر بقضاء الصوم ولا نؤمر بقضاء الصلاة. ومما يحرم أيضا الطواف، وهو الخامس، أي يحرم عليها الطواف، ولا يصح أن تطوف حال حيضها، سواء كان هذا الطواف فرضا أو كان نفلا، لقول عائشة رضي الله عنها لما حاضت قال النبي صلى الله عليه وسلم: افعلي ما يفعل الحاج غير ألا تطوفي بالبيت حتى تطهري، والحديث رواه البخاري ومسلم. ومنها قراءة القرآن، وهو السادس، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: لا تقرأ الحائض ولا الجنب شيئا من القرآن، والحديث رواه الترمذي وابن ماجه. واستثنى بعض أهل العلم: إذا خشيت المرأة نسيانه فإنه يباح لها أن تقرأ القرآن بهذا القدر لأجل الحاجة أو الضرورة، غير أن لا تمس المصحف. ومنها مس المصحف، وهو السابع، لقوله تعالى: لا يمسه إلا المطهرون. ومنها اللبث في المسجد، وهو الثامن، لقوله صلى الله عليه وسلم: لا أحل المسجد لحائض ولا لجنب. وكذلك، وهذه المسألة مرت معنا وأرجأناها، وهي المرور في المسجد واللبث فيه، تمنع الحائض من المرور في المسجد إذا خافت تلويث المسجد، إذا خافت بمرورها هذا أن يتلوث المسجد فإنه يحرم عليها، وهو التاسع، المرور في المسجد واللبث فيه إذا خافت تلويثه. فإن أمنت تلويث المسجد فإنه يجوز لها المرور في المسجد، والدليل على ذلك قول النبي صلى الله عليه وسلم لعائشة: ناوليني الخمرة، أي ما تتخمر به المرأة، قال: ناوليني الخمرة من المسجد، فقالت: إني حائض، فقال: إن حيضتك ليست في يدك. فدل ذلك على أنها إن أمنت التلويث واحتاجت أن تمر في المسجد فإنه يباح لها أن تمر في المسجد. أما الأشياء التي تجب بالحيض فهي 5 أشياء. الأول الغسل، ويكون الغسل عند انقطاع دم الحيض،
لقوله صلى الله عليه وسلم: دع الصلاة قدر الأيام التي كنت تحيضين فيها ثم اغتسلي وصلي. الثاني مما يوجبه الحيض وهو علامة من علامات البلوغ، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: لا يقبل الله صلاة حائض إلا بخمار. الثالث مما يوجبه الحيض الكفارة بالوطء حال الحيض، ولو كان الواطئ مكرها على الوطء أو كان ناسيا أن المرأة حال الحيض، أو كان جاهلا بالتحريم بالوطء حال الحيض، فإذا حصل الوطء فإنه يجب بهذا الوطء كفارة، لقول النبي صلى الله عليه وسلم في حديث ابن عباس في الذي يأتي امرأته وهي حائض قال: يتصدق بدينار أو نصف دينار. والدينار يختلف حسابه بالحساب المعاصر، لأنه يرتبط بسعر الذهب والفضة وبالدينار الإسلامي، لكن في التقريب بالحساب الوقت الحالي تقريبا يصل إلى 590 أو 600 نصف الدينار، فيكون الدينار تقريبا من 1100 إلى 1200 بالريال السعودي، لكنه يختلف حسابه من وقت إلى آخر لاختلاف سعر الذهب والفضة، وهو مرتبط يعني حساب الدينار الذي في عهد النبي عليه الصلاة والسلام بالدينار الإسلامي الماليزي الحالي. وكفارة الوطء في الحيض كما قلنا دينار أو نصف دينار، وهي على التخيير، فإن شاء أخرج دينارا وإن شاء أخرج نصف دينار، ولا فرق بين كون الوطء في أول الحيض أو في منتصفه أو في آخر الحيض. وكذلك الحكم بالنسبة للمرأة، فحكم المرأة في هذا حكم الرجل إذا كانت مطاوعة له، أما إن كانت مكرهة عليه فلا شيء عليها. الرابع مما يوجبه الحيض العدة، فيجب على الحائض أن تعتد 3 قروء. الخامس الحكم ببراءة الرحم، فإذا مات عنها زوجها أو طلقها وأتاها الحيض فإن مما يوجبه هذا الحيض أن الرحم بريء من الحمل، ولا يباح بعد انقطاع دم الحيض وقبل الغسل أو التيمم شيء غير الصوم، لأن الصوم لا يشترط له أن تغتسل كالجنب، فإن النبي صلى الله عليه وسلم يصبح جنبا من جماع أهله ويصبح صائم صلى الله عليه وسلم، فكذلك الحائض، فلو طهرت مثلا الفجر فإنها تصبح صائمة وتغتسل بعدها، ولا يشترط لصيامها أن تغتسل. كذلك لا يباح يعني التيمم غير الصوم والطلاق، فإذا انقضى الحيض حتى ولو لم تغتسل فإنه يباح لها أن يطلقها زوجها وتكون مستقبلة العدة. وكذلك اللبث بالوضوء في المسجد، فتتوضأ وتلبث في المسجد، لأن الأصل أن الحائض لا يباح لها اللبث في المسجد. وانقطاع مبتدأ الدم، قال: وانقطاع الدم بألا تتغير قطنة احتشت بها في زمن الحيض، بمعنى إذا انقطع عنها الحيض فإنها تأخذ قطنة وتحتشي بها، فإذا لم يظهر في هذه القطنة شيء من الدم فإنه يحكم بانقطاع الدم في هذه الحالة. قال: وتقضي، طبعا الدليل على ذلك حديث عائشة رضي الله عنها قالت: لا تعجلن حتى ترين القصة البيضاء، فإذا رأت القصة فهي علامة من علامات الطهر، أو
الجفاف التام. فإذا حصل الجفاف التام أو حصل القصة البيضاء فهذه علامة من علامات الطهر. وكذلك الكدرة والصفرة، وستأتي معنا في المسألة التي تليها. وهنا مسألة تقضي الحائض والنفساء ومرت معنا الصوم ولا تقضي الصلاة. أولها لحديث معاذة رضي الله عنها حين سألت عائشة قالت: ما بال الحائض تقضي الصوم ولا تقضي الصلاة؟ فقالت: أحرورية أنت؟ كان يصيبنا ذلك على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فنؤمر بقضاء الصوم ولا نؤمر بقضاء الصلاة. والحديث أخرجه مسلم. وقالت أم سلمة: كانت المرأة من نساء النبي صلى الله عليه وسلم تقعد في النفاس 40 ليلة لا يأمرها النبي صلى الله عليه وسلم بقضاء صلاة النفاس. فإذا انقضى الحيض والنفاس فإنها تقضي الصوم في هذه الحالة ولا تقضي الصلاة. هنا مسألة نذكرها قبل الشروع في الفصل الذي يليه، وهي مسألة الصفرة والكدرة. الصفرة والكدرة إذا كانت في زمن الحيض أي في أثناء الحيض فهي من الحيض، لما روى مالك عن علقمة عن أمه أن النساء كن يرسلن بالدرجة إلى عائشة رضي الله عنها فيها الصفرة والكدرة، فتقول: لا تعجلن حتى ترين القصة البيضاء. والصفرة والكدرة إذا كانت في غير زمن الحيض فإنها ليست من الحيض ولا يعتد بها، ولا تعد من الحيض، لحديث أم عطية: كنا لا نعد الصفرة والكدرة بعد الطهر شيئا. يعني إذا قضى الحيض وحصل الطهر ثم جاءت الصفرة والكدرة فلا عبرة بالصفرة والكدرة عندئذ. واضح المسألة؟ واضح المسألة هذه؟ وهذه مسألة مهمة، وكثير من النساء يجهلن هذه المسألة. تجدها أحيانا في وقت الكدرة والصفرة التي في زمن الحيض تصلي وتصوم ولا تقضي الصوم، وأحيانا بعضهم تبالغ فتكون الصفرة والكدرة حتى بعد الطهر تجعلها من الحيض وهي في غير زمن. إذا حصل الطهر وانقضت فإن الصفرة والكدرة بعد الطهر لا تعد شيئا، وإذا كانت في أثناء زمن الحيض فهي من الحيض. تفضل يا شيخ. قال عليه رحمة الله تعالى: فصل: ومن جاوز دمها 15 يوما فهي مستحاضة، تجلس من كل شهر 6 أو 7 حيث لا تمييز، ثم تغتسل وتصوم وتصلي بعد غسل المحل وتعصيبه، وتتوضأ في وقت كل صلاة وتنوي بوضوئها الاستباحة، وكذا يفعل كل من حدثه دائم، ويحرم وطء مستحاضة ولا كفارة. والنفاس لا حد لأقله. نكمل بس المسألة هاي ثم نكمل النفاس بعدين. أقول نشرح المسألة ثم نكمل النفاس. هنا مسألة في المستحاضة، وهي ينبه على مسألة المبتدئة بصفرة أو كدرة. إذا ابتدأ الحيض بصفرة أو كدرة فإنها تجلس بمجرد ما ترى الصفرة والكدرة، فإذا استمر هذا معها في كل عادة تأتيها فهذا يعني أن الصفرة والكدرة من عادتها، فلا تصلي ولا تصوم، لأنها تعد من الصفرة والكدرة التي تكون في زمن الحيض. واضح المسألة هذه؟ بدأ المصنف هنا أيضا في المستحاضة ومن حدثه دائم.
ذكرنا أن أكثر الحيض كم؟ 15 يوما. أكثر الحيض 15 يوما، ما زاد فهي مستحاضة، لأن الدم في هذه الحالة لا يصلح أن يكون حيض. لماذا؟ لأنه قد جاوز أكثر الحيض، فتجلس أقل الحيض من كل شهر حتى يتكرر في 3 أشهر. فإذا تكرر في 3 أشهر فتجلس مثل أول وقت ابتدائها من كل شهر 6 أو 7، وتتحرى إن علمت وقت ابتداء الدم، لعموم قول النبي صلى الله عليه وسلم لأم حبيبة رضي الله عنها: امكثي قدر ما كانت تحبسك حيضتك ثم اغسلي وصلي. طيب، إذا لم يكن لها عادة، ما كان لها عادة أو نسيت، فإن كان الدم متميزا، يعني بعضه له صفة الحيض وبعضه يختلف عن صفة الحيض، فهذه تستطيع أن تميز. فما ميزته وكان له صفة الحيض فهو عادتها، وما لم يكن له صفة الحيض فهو المستحاضة، لما ورد عن فاطمة بنت أبي حبيش قالت: يا رسول الله، إني أستحاض فلا أطهر، أفأدع الصلاة؟ قال صلى الله عليه وسلم: لا، إن ذلك عرق وليس بالحيضة، فإذا أقبلت الحيضة فدعي الصلاة، فإذا أدبرت فاغسلي عنك الدم وصلي. فمن هنا يعلم أن المرأة إما أن تعلم قدر حيضتها في أوله، يعني كان من عادتها قبل أن تأتيها الاستحاضة أن حيضتها 6 أيام أو 7 أيام، وتأتيها مثلا في أول الشهر، فإذا علمت ذلك ثم بعد ذلك أتتها الاستحاضة في غالب الشهر، فإنها تجلس قدر ما كانت تجلس قبل أن يأتيها ذلك. هذه المسألة الأولى. الثانية التي تستطيع أن تميز، بمعنى نسيت، ما كانت تدري كم تأتيها الحيضة، ولم تكن تعلم تأتيها في أوله أو في وسطه أو في آخره، لكن استطاعت أن تميز دم الحيض بصفته عن دم النفاس أو عن دم الاستحاضة. فإذا استطاعت أن تميزه له صفته ويعرفنها النساء، فإنها تجلس ما ميزته بصفة دم الحيض تجلسه حيض، وما زاد عن ذلك فهو استحاضة. والدليل على ذلك حديث فاطمة بنت حبيش رضي الله عنها. المسألة التي تليها: إذا لم تكن تعلم كم عادتها ولم تستطع التمييز، قال المصنف: أو تجلس من كل شهر 6 أو 7 حيث لا تمييز، ثم تغتسل وتصوم وتصلي بعد غسل المحل وتعصيبه. إذن عرفنا الحالة الأولى التي كانت تعرف زمن عادتها قبل أن يأتيها ذلك، فتجلس زمن عادتها. الحالة الثانية أن تستطيع أن تميز، فما ميزته بصفة الحيض تجلس، وما لم يكن كذلك فهو استحاضة. المسألة الثالثة أو الحالة الثالثة لا تعلم عادتها قبل، أو كانت مبتدئة ولا تستطيع التمييز، فهذه تجلس من كل شهر هلالي 6 أيام أو 7 أيام، ثم تغتسل وتصوم وتصلي بعد غسل المحل لإزالة ما علق به من أذى وتعصيبه. لماذا؟ حتى يمنع من خروج الأذى
والتلويث، لحديث حمنة بنت جحش قالت: قلت يا رسول الله إني أستحاض حيضة شديدة فما ترى منها؟ قال: أنعت لك الكرسف، يقصد القطن، فإنه يذهب الدم. قالت: هو أكثر من ذلك يا رسول الله. قال: فاتخذي ثوبا. قالت: هو أكثر من ذلك. قال: فتلجمي. ماذا يقصد بقوله فتلجمي؟ يعني اجعلي عصابة في موضع خروج الدم. قالت: إنما أثج ثجا، يعني غزير. فقال لها: سآمرك بأمرين أيهما فعلت فقد أجزأ عنك من الآخر، فإن قويت عليهما فأنت أعلم. فقال لها: إنما هي ركضة من ركضات الشيطان، فتحيضي 6 أيام أو 7 أيام في علم الله، ثم اغتسلي حتى إذا رأيت أنك طهرت فصلي 24 أو 23 ليلة وأيامها. فتجلس إذا لم تستطع التمييز وكانت مبتدئة أو نسيت كم كانت عادتها 6 إلى 7 أيام، وتحكم بأن أيام الطهر 23 أو 23 يوما أو 24 يوما، ثم تصلي وتصوم. قال: وتتوضأ في وقت كل صلاة، إذا خرج شيء منها فإنها تتوضأ لكل صلاة، لحديث فاطمة بنت أبي حبيش: توضئي لكل صلاة حتى يجيء ذلك الوقت. وقال في المستحاضة: وتتوضأ عند كل صلاة. وهي حدثها دائم، وذكرنا أن من كان حدثه دائم أو تيمم فإنه ينوي بذلك ماذا؟ الاستباحة، لأن الحدث دائم لا يمكن أنه يرتفع الحدث. فإذا توضأت فإنها تنوي بهذا الوضوء الاستباحة، لأنه لا يمكن رفع الحدث بهذه الصفة. أيضا يفعل من غسل المحل وعصبه والوضوء في وقت كل صلاة، يعني تتوضأ لكل صلاة وتغسل المحل وتعصبه حتى لا يخرج شيء من الأذى. أيضا يفعل هذا الفعل كل من كان حدثه دائم، كل من كان حدثه دائم فحكمه حكم المستحاضة، من به مثلا سلس بول، أو كان من به مثلا رعاف دائم، فإنه يفعل مثل ما تفعل المستحاضة. قال: ويحرم وطء المستحاضة ولا كفارة. يحرم على الزوج والسيد وطء المستحاضة بشرط: إذا لم يخف العنت فإنه في هذه الحالة يباح له أن يطأها، أو إذا لم يجد مهر الحرة أو لم يجد ثمن الأمة فإنه في هذه الحالة يباح له وطء المستحاضة. النفاس. والنفاس لا حد لأقله، وأكثره 40 يوما، ويثبت حكمه بوضع ما تبين فيه خلق إنسان، فإن تخلل 40 نقاء فهو طهر، لكن يكره وطئها فيه. ومن وضعت ولدين فأكثر فأول مدة النفاس من الأول، فلو كان بينهما 40 يوما فلا نفاس للثاني. وفي وطئ النفساء ما في وطئ الحائض. ويجوز للرجل شرب دواء مباح يمنع الجماع، وللأنثى شربه لحصول الحيض ولقطعه. شرع المصنف هنا في النفاس، والنفاس يعتبر هو آخر
مسألة من مسائل كتاب الطهارة. والنفاس لا حد لأقله، النفاس لا حد لأقله. وتعريف النفاس هو دم ترخيه الرحم مع الولادة أو قبلها بيومين أو 3 أيام، وبعد الولادة إلى تمام 40. هذا الدم يرخيه الرحم قبل الولادة بيوم أو يومين، وهو علامة من علامات الولادة، وبعد الولادة إلى تمام 40 يوما. النفاس لا حد لأقله. لماذا؟ لأن المرأة قد تلد ولادة عرية عن الدم، فقد تأتي بالولد بدون دم، وبالتالي لا يكون فيه نفاس في هذه المسألة. فإذا ولدت ولم ترى الدم فإن ذلك يعتبر ناقض للوضوء فقط، تتوضأ، لكن لا يجب عليها أن تلبث زمن النفاس، ويكون في هذه الحالة ولادتها عرية عن النفاس. أما أكثره فأكثره 40 يوما. قال الترمذي: أجمع أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم ومن بعدهم على أن النفساء تدع الصلاة 40 يوما إلا أن ترى الطهر قبل ذلك فتغتسل وتصلي. إذن أكثر النفاس 40، وقد يحصل الطهر قبل تمام 40، فقد تطهر مثلا ل10 أيام، ل20 يوم، ل30 يوم قبل تمام 40، وقد تلد بدون نفاس أصلا. فإذا جاوز النفاس 40 فإن صادف زمن العادة فيعتبر هذا الدم دم حيض إذا كان بصفة دم الحيض، وإن لم يصادف زمن العادة أو لم يكن بصفة دم الحيض فهو دم فساد. قال: ويثبت حكمه، يقصد أي أن النفاس يثبت حكمه بوضع ما يتبين فيه خلق الإنسان. فلو وضعت شيئا لا يتبين فيه خلق الإنسان فهذا يعتبر دم فساد، لا يثبت له حكم النفاس. من هذا يعلم أن إذا التخطيط في المضغة يختلف، ألم يقل الله مضغة مخلقة وغير مخلقة، فيبدأ التخطيط من 81 يوم فصاعدا، قد يبدأ التخطيط في 81 إلى 120. فإذا وضعت شيئا مضغة قد تبين فيها التخطيط خلق الإنسان فهذا يحكم بأنه قد ولدت ولدا، فيسمى ويغسل ويكفن ويدفن، وهي تتعلق بها الأحكام فتكون نفساء، وإن كانت معتدة تكون عدتها قد انقضت. فإذا كان أقل من ذلك بمعنى ولدت نطفة أو ولدت علقة لأقل من 81 يوم فإنه في هذه الحالة لا يحكم لها بالنفاس، ويكون هذا الخارج دم فساد ولا تتعلق به الأحكام بحيث إنه لا تنقضي به العدة. قال: فإن تخلل 40 نقاء فهو طهر، بمعنى لو أثناء 40 بعض الأيام حصل نقاء فهذا النقاء يعتبر طهر حتى ولو كان هذا النقاء لأقل من يوم، كالنقاء الذي يكون في زمن الحيض. إذا تخلل الحيض شيء من النقاء فهذا يكون طهرا، لكن يكره وطئها في هذا النقاء إذا لم تتم 40. لماذا؟ لأنه لا يؤمن من عودة الدم قبل تمام 40، فيكون قد حصل الوطأ في أثناء النفاس. وقال الإمام أحمد رحمه الله: ما يعجبني أن يأتيها زوجها. وفي حديث عثمان ابن أبي العاص أنها أتته قبل 40 فقال: لا تقربيني.
ومن ولدت ولدين يعني توأم فأكثر، ولدين أو 3 أو 4، فيبدأ مدة النفاس من وضع الولد الأول، لأن الدم خرج عقب الولادة فيكون دم نفاس. فعلى هذا لو كان بين الولدين 40 يوما فأكثر، يعني ولدين كان بينهم 10 20 30 40 يوم، فيكون النفاس لمن؟ للولد الأول ولا نفاس للثاني، لأن دم النفاس قد أتى بعد الولادة للولد الأول، فيكون دم النفاس تبع له فلم يعتبر آخر النفاس. إذا كان بينهما 40 يوما فيكون دم النفاس قد أتم كم؟ 40 يوم، فتكون قد أتمت النفاس، والدم النفاس قد أتى عقب الولادة للولد الأول. قال وفي وطئ النفساء ما في وطئ الحائض، يقصد بذلك أنه يحرم وطئ النفساء كما يحرم وطئ الحائض، إلا إذا خاف على نفسه من الأذى، مثلا به شبق ولم يجد مهرا لحرة ولم يجد ثمنا لأمه ولم يندفع ذلك إلا بالوطئ في الفرج فإنه يباح له عند ذلك الوطئ. ومن وطأها وطئ النفساء فإنه يجب عليه الكفارة كما يجب على من وطأ الحائض الكفارة، والكفارة كما قلنا نصف دينار أو دينار، وتجب على التخيير. بدأ المصنف هنا قال ويجوز للرجل شرب دواء مباح، يتكلم عن مسألة وهي قطع الجماع والحيض بالدواء. فيجوز للرجل أن يشرب دواء مباحا، ويقصد بذلك أنه لا يجوز له أن يشرب دواء محرما، ويكون هذا الدواء يمنع الجماع. أي دواء مانع من موانع الجماع يجوز للرجل أن يأخذه بشرط أن يكون مباحا. ويجوز كذلك للأنثى شرب الدواء المباح لإلقاء النطفة ولإنزال الحيض ولرفع الحيض قطعه، بشرط للرجل والمرأة يعني تناول هذا الدواء بشرط أن يكون مباحا وأن يؤمن معه الضرر. فإن كان هذا الدواء محرم أو كان يحصل بسببه ضرر فإنه لا يجوز عند ذلك أن يؤخذ. ولا يجوز أخذ دواء يقطع الحمل، لا يجوز أن يؤخذ دواء يقطع الحمل. يعني أحيانا بعض مثلا ولد ثم تأخذ دواء يقطع الحمل بالكلية وتقول أكتفي بهذا الولد، أو يقول الرجل مثلا أكتفي، لا يجوز ذلك، لأن ذلك فيه شيء من تحديد النسل، ولا يجوز تحديد النسل، وهذا مخالف لما ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم من الإكثار من الولد. قال النبي عليه الصلاة والسلام تناسلوا تكاثروا فإني مباهم بكم الأمم يوم القيامة. فلا يجوز. وهذا والحمل والولد مقصد من مقاصد النكاح، فلا يجوز قطع هذا الولد أو تناول دواء يقطع هذا الحمل بالكلية. لكن الدواء الذي ينظم الحمل مثلا هذا يجوز، ويكون قياسا على ماذا؟ قياسا على العزل. قد جاء في الحديث كنا نعزل والقرآن ينزل، والعزل فيه نوع من تنظيم الولد، فيجوز العزل عن الحرة برضاها، إذا رضيت فيجوز العزل عنها، والعزل هذا فيه نوع من تنظيم النسل. فإذا كان هناك يقاس عليه، إذا كان هناك دواء مباح ويؤمن معه الضرر ويؤدي إلى تنظيم هذا الحمل والولادة لكنه لا يمنعه بالكلية، يجوز للمرأة أن تتناوله، ويجوز للرجل أيضا أن يتناوله. ولا يجوز لأحد
أن يسقي المرأة مثلا دواء مباح لقطع الحيض بدون علمها، يعني مثلا يعطيها دون أن تعلم، أو يعطي الرجل دون أن يعلم، أو تأخذ المرأة دواء يقطع الحمل دون أن يعلم الرجل، وكذلك العكس، لأن الولد حق مشترك للمرأة وللرجل، فلا يجوز للرجل أن يمنع هذه المرأة حقها إلا برضاها، ولا يجوز للمرأة أن تمتنع عن هذا الحق لهذا الرجل إلا برضاه. لأن بعض النساء، وهذا يرد سؤال كثير، تقول أنا آخذ مثلا مانع عن الحمل وهو ما يدري الرجل، ما أبلغه، لا يجوز لها أن تأخذ هذا إلا برضاه. وكذلك العكس، أحيانا الرجل يقول لا أريد، وتكون المرأة ترغب، فلا يجوز للرجل أن يمتنع عن ذلك إلا برضا المرأة. ونكون بذلك قد انتهينا من كتاب الطهارة، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، الحمد لله رب العالمين. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.